ازيكم يا جماعه، جايب لكم النهارده ابلكيشن جامد جدا. الابلكيشن ده ممكن يكون موجه اكتر للاباء، وده ببساطه لانك تقدر تطمن بيه على اولادك. بمعنى زي ما سمعنا الفتره الاخيره ان كان في تطبيقات كتيره جدا فيها مشاكل زي لعبه الحوت الازرق او لعبه مريم اللي سببت في موت ناس كتير، وده ببساطه لو متابع تليفون ابنك او عارف هو بيعمل ايه ممكن تلحقه قبل ما يقع في مشكله مثلا. وكذلك تقدر تتابعه في كل حاجه، تقدر تشوف بيتكلم مين بيكلمه، عشان لو حد بيديله معلومات غلط او حاجه او بيهدده او في اي مشاكل فتقدر تلحقه، وده طبعا من غير ما تحسسه انك متابعه او بترخم عليه. ودي انسب طريقه تحميه بيها قبل ما يقع في اي مشكله، وده لانك هتكون متابع كل حاجه حرفيا، تكون متابع استخدام للتطبيقات، الوقت اللي بيقعد على كل تطبيق قد ايه، وقت استخدام الموبايل، من غير ما توجع دماغك، لان كل الناس دلوقتي معاهم موبايلاتها في ايديها 24 ساعه، فصعب انك تقدر تتابعه على طول بيتفرج على ايه، بينزل ايه، استخدام الموبايل وقت قد ايه. فالتطبيق ده ببساطه جدا بيوفر لك كل ده كمان تقدر تحدد موقعه وتعرف راح فين وجي منين، وفي نفس الوقت الموبايل بتاعه كام في المية عشان لو فصل شحن منه او في اي حاجه حصلت فتكون مطمن، لو مستنيه مثلا في مكان او مستنيه اتاخر او في حاجه فتعرف ان الموبايل بتاعه فصل فما تقلقش عليه. كل ده يقدر يعمله تطبيق موني ماستر، وببساطه جدا هتجيب موبايل ابنك في اقل من 5 دقائق هتاكتف الابلكيشن وترجعه له تاني يتعامل بيه عادي جدا. خليني اقول لك ازاي. ندخل على الموقع، والموقع ده هسيب لكم الرابط بتاعه في الديسكربشن تحت، ممكن تدخل عليه على طول كده عادي او تخش من الرابط اي حاجه. تمام، اول حاجه نفتحها موقع موني ماستر من على جوجل، هسيب لكم الرابط بتاعه في الديسكربشن. موني ماستر، اول ما ندخل هندوس مونيتور ناو، هنعمل اللوجين الاول، بعد كده نختار الموبايل بتاعنا اندرويد او ايفون، نختار اندرويد. بعد كده هيقول لنا ناخد اللينك ده ننسخه، بس بعد كده المفروض عشان نعمل داونلود نشد البتاع دي كده كده. تمام كده عمل داونلود حسنا، كده تم التنزيل، فتح، تثبيت، فتح. بعد كده ندوس هنا اجري، كده نعمل ساين ان. بعد كده نكتب الاسم، نكتب هنا اسم وليكن احمد، ونحط السن وليكن مثلا 13 سنة، نعمل نيكست. جو ات، يس. هنحتاج نعمل اذن شوية حاجات كده عشان ياخد صلاحيات، هنخلي ده ست. بعد كده ندوس يس، بروست سيتنج، هنا نديله صلاحية. بعد كده بروست سيتنج نديله صلاحية تاني، هيحتاج مننا صلاحية تاني شوية حاجات كده. تطبيق هذا مش الجهاز هذا، ماشي. بعد كده بوست، بعد كده البدء الآن، أوكي. البدء الآن allow، قول allow بسمح للكل، كيس. بعد كده جوت، كده تمام. كده التطبيق بقى شغال معاك تمام جدا، وكده الموبايل بقى جاهز انك تتابع كل حاجه من غير ما يديك هنا اشعار او يديك اي حاجه ان انت في حاجه غلط. بعد كده هنيجي للكمبيوتر ونفتح ويب سايت موني ماستر من على الكمبيوتر او من على اي موبايل تاني عادي، هسيب لكم الرابط بتاعها برده في الديسكربشن. هو ده الموقع بتاع موني ماستر، ممكن تفتحه من على الموبايل او من على الكمبيوتر او من على اي جهاز عادي بسهوله. هتسجل نفس الايميل اللي سجلناه على موبايل ابنك او بنتك، هيدينا هنا الاول الاجهزه اللي عندك او الاجهزه اللي انت تقدر تخش عليها. ده الجهاز اللي احنا مسجلينه زي ما انتم شايفين، نخش على لوحه القياده عشان نجيب البيانات بتاعتنا بقى كلها. طبعا عشان الموبايل اللي انا مسجل عليه دلوقتي فاضي ومش عليه حاجه فاحنا مش هنلاقي بيانات. المفروض هنا لوحه القياده دي بتجيب لك اختصارات لكل حاجه موجوده فيها، لكن لو دخلنا هنا على الهيستوري بتاع الموبايل هنلاقي عندنا الحاجات اللي انا دخلت عليها. لو جينا دلوقتي دخلنا على سامسونج اس 22 الترا مثلا، دخلنا على الموقع ده، رجعنا دخلنا على الموقع الاساسي بتاع الموبايل، ثواني كده، هنلاقي كل المواقع اللي احنا دخلنا عليها والحاجات اللي احنا عملناها موجوده دلوقتي اليو ار ال كله هنا، ونقدر نفتحه ونشوف ده ايه بالظبط او ده موقع ايه، او نقدر نتحكم في كل حاجه. نفس الموقع بالظبط. لو رجعنا عندنا حاجات تانية كتير، عندنا كل تفاصيل كل مواقع التواصل الاجتماعي، المكالمات، كل حاجة. واللي انا اكتشفته بقى انك تقدر تاخد لقطة من الموبايل، يعني تفتح الكاميرا وتاخد صورة من غير ما يديك على الموبايل اي حاجة، يعني على الموبايل عادي انا بستخدمه عادي. والمفاجأة ان انا اكتشفت ان هو يقدر ياخد فيديو، يعني سكرين فيديو، ده كله من غير ما انت تعرف، يعني من غير ما ابنك يعرف ومن غير اي حاجة. دلوقتي انا باخد اللقطة التانية اهي، بس جربت اصور صورة تانية من الموبايل، والموبايل دلوقتي شغال عادي مفيش اي حاجة ولا كأني خدت لقطة خالص. الصورة اهي، ثواني بس دي الصورة، بس عشان الكاميرا طبعا فيها مشكلة بايظة فهي مطلعة الصورة أي كلام يعني. تقدر تفتح رسائل، جهات الاتصال، أي حاجة. ومقابل كل ده هتدفع مبلغ بسيط عشان تقدر تطمن على ولادك. ممكن تشترك في الابلكيشن ده اشتراك شهري وتجربه وتشوف الدنيا معاك ب $30 بس، او تدفع اشتراك سنوي ب $100. طبعا سايب لك كل الروابط في الديسكربشن تحت. وبس كده، دي كانت كل حاجه. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، لو عندك اي اسئله سيبها لي تحت في الكومنتات. انا احمد زيرو، اشوفكم فيديو جديد، سلام.